أهلا وسهلا بحضراتكم من جديد. احنا انتهينا في الحلقات اللي فاتت لغاية مستوى البداية من إعداد الريسيرش ديزاين، واتكلمنا على الثيوريتيكال فريمورك والتايبس اوف فاريبلز، وبعدين انتقلنا للكلام عن ريسيرش ديزاين إليمنتس. والريسيرش ديزاين إليمنتس كانت الحلقة الأخيرة اللي فاتت بنتكلم فيها على التايم هورايزن، والتايم هورايزن قسمناه لأكتر من جزء أو أكتر من نوع، كانوا 3: كروس سكشنال ومالتيبل كروس سكشنال ولونجيتيودينال. في الحلقة دي هنبتدي نتكلم عن الفاريبل بعد ما عرفنا أنواعه ومحتاجين نقيسه. إزاي نقدر نقيس الفاريبل؟ وخاصة لو أنت أضفت فاريبل على الموديل أو الثيوري أو الليترتشر اللي جبتها. ممكن يكون إضافتك طبعا في إطار نوع من أنواع المودريتنج أو الميدياتنج فاريبلز، أو حتى أحيانا ممكن يكون independent. الجزء اللي هنتكلم عنه النهارده موجود في اغلب كتب الساينتفك ريسيرش، وخاصة الجزء اللي له علاقة بالسوشيال ستاديز او باي نوع اخر من الستاديز هيبقى متعلق بنوع معين من انواع الفاريبلز او حالة من حالات الفاريبلز. احنا هنتكلم عليها بشكل تفصيلي وهي اسمها اوبريشناليزيشن. الاوبريشناليزيشن الحقيقة مخصص للفاريبلز اللي من النوع معين. تعالوا نتعرف عليها. في كتب متعددة يعني هنلاقي دايما الشابتر بيتكلم عن الميجرمنت اوف فاريبلز اوبريشنال ديفينيشن، بمفهوم ده او بالفاظ اخرى ليها علاقه بالميجرمنت فاريبلز، هاو تو ميجر فاريبلز. وممكن يبقى مرتبط بيها شابتر اخر اسمه السكيلينج او ميجرمنت سكيلز. تعالوا نقرا مع بعض الجزء ده. How variables are measured. To test the hypothesis that workforce diversity affects organizational effectiveness, we have to measure workforce diversity and organizational effectiveness. دي جملة يعني ممكن تكون بتقرب لذهننا شوية إن عندنا hypothetical statements وفي two variables، الindependent مثلا اللي هو الworkforce diversity وإزاي بيأثر على الorganizational effectiveness. الجملة اللي جاية دي مهمة أوي، اللي هي الميجرمنت. measurement يعني إيه measurement؟ Measurement is the assignment of numbers or other simples of numbers or other simples to characteristics or attributes of objects according to a pre-specified set of rules. الحقيقة الجملة دي هي اللي بتعرف يعني ايه بدقة الاوبريشناليزيشن. يبقى احنا بنتكلم على الميجرمنت. بتبدأ منين نوعا ما؟ لو قدرنا كده نفكر شوية تبدأ منين، نقدر نقول بتفكرنا ببداية إعداد رول الأول. يعني أرجع للرول، وخلي بالكم هنا بري سبيسيفايد يعني يسبق الاتفاق عليه. ف pre specified set of rules هي القاعدة اللي هيسبق الاتفاق عليها عشان نبتدي نعرف الفاريبل ده. assignment يعني ايه؟ is to link. طيب ألينك ايه بايه؟ number or other simple، يعني كأن عندنا في جانب هنا number or other simple، وفي الجانب الآخر حاجة اسمها characteristic و attribute. characteristic attribute يعني خصائص وصفات، number or simple رقم ورمز. الاتنين دول كل واحدة منهم في اتجاه في جانب، عايزين نربطهم ببعض، عايزين نلينك الاتنين دول مع بعض. طيب نلينك الاتنين دول مع بعض ازاي؟ ونتعامل معاهم على اي اساس؟ على اساس ال pre-specified set of rules، على أساس القاعدة التي سبق الاتفاق عليها. لو نجحنا نعمل ده يبقى احنا قدرنا نقيس الفاريبل. طيب تعالوا ندخل في الأمثلة ونشوف ازاي. Objects يبقى هي مقصود هنا الفاريبلز include persons, strategic business units, companies, countries, bicycles, elephants, kitchen appliances, restaurant, shampoo and yogurt and so on. كل دي أمثلة لأوبجكتس. يعني ايه objects؟ يعني variables. طيب يبقى ده ممكن يبقى variable عندي موجود في الموديل بتاعي، الكونسبشوال موديل، او حتى الثيوريتيكال فريم ورك لاحقا في الريسيرش ديزاين وانا عايز اقيسه. طيب examples of characteristics اللي هي attributes of objects اللي هو الفاريبل are arousal seeking tendency, achievement motivation, organizational effectiveness, shopping enjoyment, length, weight, ethnic diversity, service quality, conditioning effects and taste. كل دي امثله على ايه؟ على characteristics او attributes يعني خصائص او صفات. كانهم جدول، يعني كأن كل خاصيه من هنا نقدر نعملها ماتشنج مع حاجه من هنا. مثلا التيست دي الخاصية أو الصفة ممكن تكون مرتبطة باليوجرت الزبادي. conditioning effects خاصية أو صفة مرتبطة بالشامبو. السيرفيس كواليتي جودة الخدمة ممكن تكون مرتبطة بالريستورانتس and so on. طيب الجملة اللي بعدها دي مهمة أوي. It is important to realize، يجب أن تدرك تصدق معانا that you cannot measure objects. صعب عليك إنك تقيس، أو يكاد يكون مش بنقيس الأوبجكت اللي هو الفاريبل بس. أنهي فاريبل بقى؟ for company for instance a company. a company دي شركة، يعني حاجة intangible شوية.
You measure الحقيقة characteristics or attributes of objects. احنا مش بنقيس الشركة كشركة، احنا بنقيس الخصائص والصفات اللي بتدلل لنا على الاوبجكت اللي هو الفاريبل ده. المثال هنا organizational effectiveness of a company. طبعا ممكن يكون عندك في الريسيرش الخاص بيك مش لازم تبقى organizational effectiveness، يعني ممكن تبقى مثلا sign مثلا، او number of employees، او sales، او products، او services، او location، يعني حسب، ممكن تختلف من ريسيرش للتاني. In a similar fashion هيبتدي يعدد لنا بقى اكتر من variable مع object. You can measure length اللي هو الاتريبيوت او characteristic of a person اللي هو الاوبجكت او الفاريبل. The weight of an elephant، وزن الفيل ده characteristic والفيل نفسه كvariable. Arousal seeking tendency of stockbroker. Shopping enjoyment of women. The service quality of a restaurant، زي ما كنا بنقول conditioning effects of shampoo taste of a certain brand of yogurt. طيب احنا كده بنتكلم على ايه؟ بنتكلم على ان عندنا النموذج ده، كأن احنا هنا دلوقتي هنحول الشكل او التعريف اللي قدامنا الخاص بالميجرمنت الى الشكل ده عشان يبسط لنا الفكرة شوية. تعالوا نعرضه جزء جزء. لما هو بنتكلم على الميجرمنت اللي احنا بنقول هنقيس بيه الفاريبل، هنقيسه ازاي الفاريبل؟ بالطريقة دي. ميجرمنت اهي. طيب نبدأ منين بالميجرمنت اوف فاريبل؟ نبدأ بان احنا نقول الاول يا ترى هنأساين ايه مع ايه؟ assign يعني ايه يا جماعة؟ assign يعني لينك، linking. طب بتلينك ايه بايه؟ الجانب اليمين ده فيه number or simple. يعني ايه number or simple؟ مثلا يعني النمبر ده وزن مثلا، عدد معين من الكيلوز او يعني الطنز او الميترز او غيره. طب assign ده كنمبر مع ايه الخاصية؟ خاصية الوزن. يبقى عندي هنا المتر وعندي هنا الوزن، عندي هنا المتر وعندي هنا المسافة، عندي هنا الكيلو أو الطن وعندي هنا الوزن. دي الخاصية أو الصفة. طب دي لمين الخاصية أو الصفة دي لمين؟ تبعا الخاصية والصفة جت تبعا إلى pre-specified set of rules. يعني إيه pre-specified set of rules؟ يعني قاعدة اتفاق يسبق الحصول على الخصائص والصفات. يعني إحنا كأننا هنبتدي إزاي؟ كأننا هنبتدي بإن نقول الفاريبل ده اللي هو الأوبجكت، نختار نحدد الأول قاعدة أو تعريف يسبق الاتفاق عليه. يعني يسبق الاتفاق عليه فين؟ في الريسيرش ده، يعني خاصية وتعريف مخصص للريسيرش ده. لما نتفق على تعريف الفاريبل ده بشكل يسبق يعني إحضاره وكتابته وإعداده لهذا الريسيرش، نستخرج من البري سبيسيفايد سيت اوف رول دي الكاركترستكس والصفات أو الخصائص والصفات، وبالتبعية كل خاصية وصفة نربطها برقم أو رمز، اللي هو لما نقدر نقيس الرقم ده أو الرمز ده يبقى فعليا حققنا قياس للفاريبل اللي كنا بنستهدفه. فخطوة أولى تعريف مسبق يعني خاص بالريسيرش ده، نستخرج من التعريف خصائص وصفات، نحدد روابط أو نربط لكل خاصية وصفة رقم. لو استطعنا قياس الرقم ده او ده اللي نقدر نقيسه بشكل اسهل دلوقتي، يبقى احنا عمليا قدرنا نقيس الفاريبل ده. تعالوا نشوف ده مكتوب ازاي باكزامبل تاني او باكزامبل واضح تفصيلي اكتر شوية من واحد من نسخ الكتاب، ونتعرف عليه بشكل افضل شوية. فنيجي نشوف هنا اهو احنا هنا عندنا كنا بنقرا الجزئية دي وبنقول يا ترى نقدر نقيس الفاريبل ونقيسه ازاي، وضربنا امثلة عليه. هنا بقى مثال تفصيلي تاني وده مهم أوي. بيقول إيه في شرح وإيضاح دي؟ بيقول despite the lack of physical measuring devices، نقص في الأجهزة أو الأدوات المادية الملموسة to measure more nebulous variables. يعني إيه nebulous يا جماعة؟ يعني intangible variable. There are ways of tapping these types of variables. في طرق عشان نوصل لقياس الفاريبلز دي. One technique، واحدة من الطرق is to reduce these abstract notion. يعني ايه abstract notion؟ يعني nebulous or concept nebulous abstract notion. التلاتة بيعنوا معنى واحد، وهو ان الفاريبل intangible غير مادي غير ملموس to observable behavior لسلوكيات تشاهد وتلاحظ من خلال خصائص or characteristics. In other words the abstract notion اللي هو الكونسبت الانتانجبل variable الفاريبل الغير مادي الغير ملموس are broken down into observable behavior، نحوله إلى سلوكيات مادية ملموسة يمكن مشاهدتها وملاحظتها. For instance the concept of thirst، مفهوم العطش is abstract variable. هيبقى عندك variable مثلا اسمه thirst، وانت شايفه انه moderating او mediating بيأثر على
مثلا يعني الرو ماتيريال والبرودكتيفيتي. لو العامل الرو ماتيريال جاي وهو عطشان، او المواد الخام بتتحرك وتاثر على البرودكتيفيتي وهو عطشان، هيبقى فيها مشكله. مشكله ايه؟ بوزيتيف او نيجاتيف زي ما اتفقنا، بتاثر على الهايبوثيتيكال ستيتمنت لانه مودريتنج او ميدييتنج. we cannot see it، مش قادرين نشوف العطش ده بشكل مادي ملموس. however we would expect، ايه اللي نتوقعه of a thirsty person expect a thirsty person to drink plenty of fluids، هيشرب كمية من السوائل. ده التعريف. ممكن حضرتك في الريسيرش بتاعك تقول لا، مش بس plenty of fluids يبان عليه الإجهاد، يبقى sweating مثلا متعرق أو عنده إجهاد كده واضح على وشه لا، أنت هنا اختار، عشان كده سميناها pre-specified. in other words the expected reaction of people to thirst is to drink fluids. ده الرياكشن الأوبزرفر اللي نقدر نلاحظه متفق عليه من القاعدة دي التي تم تحديدها لهذا الريسيرش. Therefore يعني أو if several people say they are thirsty then we may determine the thirst levels، يعني لو مجموعة قالت إن هم عطشانين أو عايزين نلاحظ عليهم العطش، then we may determine the thirst levels of each of these individuals. هنقيسه إزاي العطش ما بين الأفراد دول؟ by the measure of quantity of fluids، هنقيس كمية السوائل that they drink اللي شربوها to quench their thirst، علشان يروي ظمأه. quench يروي ظمأه. we will thus، ومن هنا we will be able to measure the levels of thirst even though the concept of thirst itself is abstract and nebulous intangible، يعني مع ان الكونسبت اللي هو الفاريبل of thirst intangible. reduction دي جملة مهمة، تصغير، تقليل، البروكن داون دي. reduction of abstract concept to render يعني نحولهم، render them measurable in a tangible way is called operationalizing أو operationalization زي اللي موجودة فوق. operationalization أو operationalizing. operationalizing is done، ازاي نعملها بقى كخطوات؟ by looking at the behavioral dimension أو properties، وليها عدة خطوات. تعالوا نشوف مع بعض الخطوات بتاعتها. الشكل ده هيوضح لنا تاني تفاصيل. احنا عمالين ناخد تفصيلة أكتر وأدق شوية علشان نساعد نفسنا ازاي ممكن نفهم الاوبريشناليزيشن الحقيقة، لأنها مهمة وهتستخدم معاك في الساينتفك ريسيرش عشان تقيس الانتانجبل فاريبل. بنبدأ منين؟ أهو بنبدأ بالفاريبل. الفاريبل ده وليكن مثلا أبعد أنا شوية كده. الفاريبل ده وليكن مثلا فاريبل زي ما قلنا الثيرست، او فاريبل مثلا ممكن يكون عندك مثلا العامل او الموظف الخلوق المؤدب المحترم المهذب. كل دي فاريبلز انتنجبل. هنعمل فيها ايه؟ نقيسها ازاي؟ بنبدا بالبري سبيسيفايد سيت اوف رول. ايه هي البري سبيسيفايد سيت اوف رول؟ البري سبيسيفايد سيت اوف رول كخطوه عمليه اهي، ان انا اعرف الفاريبل ده. طب اجيب تعريفه منين؟ عندك مصدرين كبار للتعريف، الليترشر ريفيو والبروبلم ديفينيشن. ايه ده؟ وانا ممكن اجيب تعريف الفاريبل من البروبلم ديفينيشن؟ ايوه، لان انت اللي رصدت عندك ان الموظف المحترم ممكن يبقى مودريتنج او ميدييتنج فاريبل ياثر على مثلا الورك فورس دايفرستي، وهي بتاثر على البرودكتيفيتي. اندبندنت ورك فورس دايفرستي وبرودكتيفيتي ديبندنت. وانت شفت انه من واقع المشاهدات بتاعتك للواقع اللي عندك المشكله، شفت انه الموظف الخلوق المؤدب اللي عنده ethics مثلا، طيب ده كمودريتنج اقيسه ازاي؟ يبقى definition blended ما بين البروبلم definition والليترشر ريفيو. الديفينيشن هنا بيبقى ناريتيف، يعني شرح ايضاح عام من ملاحظاتك من البروبلم ديفينيشن من 9 elements. اعمل له ايه بعد كده عشان يتقاس؟ الخطوه اللي بعدها ان تحوله لخصائص وصفات. يعني ايه خصائص وصفات؟ يعني اختار من كل حاجه هنا. مثلا لو قلت الموظف المحترم ده هو الذي يلتزم بالمواعيد ويحافظ عليها، يبقى المواعيد او الانضباط في الحضور. طيب يبقى دي دايمنشن ككلمه كجزء اخدناه كمكون خاصيه او صفه. منين؟ من داخل الديفينيشن المدموج ما بين الليترشر والبروبلم ديفينيشن. طيب بعد كده نعمل ايه؟ حول كل دايمنشن من دول اخدناه من الديفينيشن الى element. يعني ايه element؟ يعني observable behavior، سلوك يشاهد ويلاحظ. وبالتالي الشكل اللي قدامنا ده بيقول ان احنا نقدر نجيب الخطوه بتاعت البري سبيسيفايد سيت اوف رول هي الديفينيشن، نجيب الديفينيشن اوف ذا فاريبل من البروبلم زائد الليترشر، and then بعد ما نجيبه ونكتبه ونشرحه ونناقش فيه الستيك هولدرز وكل حاجه، طيب يبقى بعد كده حوله الى مكونات واضحه محدده، dimension او خصائص، attributes او characteristics. كل characteristic هنا مثلا زي الحضور، يبقى حوله الى زمن الحضور. طب زمن الحضور ده
observable observable behavior، نقدر نلاحظه ونشاهده كإيليمنت. طب نلاحظه ونشاهده بايه؟ باي اداه بقى، ممكن تبقى بادوات الحضور والانصراف، الورقي، الديجيتال، الاونلاين، السيرفرز، الكوكيز كسوفت وير اتحط في الابلكيشنز اند سو اون، زي ما يكون. طيب في مثال تاني، في مثال تاني هتلاقيه في بعض الكتب موجود عندنا، مثال مثلا على الكونسبت اوف اتشيفمنت موتيفيشن. ايه الكونسبت اوف اتشيفمنت موتيفيشن؟ هو فاريبل، والفاريبل ده اسمه اتشيفمنت موتيفيشن، يعني موظف عنده حافزيه للانجاز او عنده قابليه ان هو ينجز. كويس. نعمل معاه ايه او نتعامل معاه ازاي الموظف ده عشان نقيس الفاريبل الانتنجبل ده؟ هنطبق عليه نفس الكلام. نبدا بديفينيشن الاول. يعني الاتشيفمنت موتيفيشن دي زي ما عملنا كده مع الفاريبل اللي اسمه مثلا احترام او اخلاق او غيره، نعمل لها ديفينيشن الاول. طيب الديفينيشن ده نعمله ازاي؟ اتفقنا مصدر الديفينيشن حاجتين كبار. هيكون ايه؟ هيكون عندنا، هو ادي مثال اهو الاتشيفمنت موتيفيشن، هنكون عندنا البروبلم ديفينيشن مصدر، والليترشر ريفيو. هو هنا في الاكزامبل مش كاتب هنا الديفينيشن، بس احنا لازم نطلع بديفينيشن. وبنسمي الديفينيشن دايما اقرب للانكلوجن اكسكلوجن كرايتيريا، يعني بتقول في مين الموظف المحترم. ممكن تقول والله الموظف اللي عندنا لا يعتبر محترم او غير محترم ارتباطا بتعريف الحضور. يعني انا لما قلت في تعريف الموظف المحترم يحضر في الموعد، تقول لا والله هنا يعني ايه يحضر في الموعد؟ سوري، يعني ايه يحضر في الموعد؟ هو كده كده موظف وبيحضر في الميعاد، يعني شبه اجباري. يعني ده هو لو ما حضرش في الموعد مش هيبقى موظف عندنا. صح، معاك حق. فبالتالي عرف بقى انت الموظف اللي عندكم المحترم ده بيعمل ايه بالظبط، وايه هي صفة الاحترام تعريفا، خصائص، وبعدين عناصر. هنا حولها الى driven by work dimension 1 2 3 لغايه 5 able to relax seeks feedback and so on. طب الخمسه دول جم منين؟ من الديفينيشن. unable to relax دي نحولها البيهيفير هنا او الاليمنت ايه هو؟ الريسيرش ده حولها الى think او thinks of work even at home و does not have any hobbies. يبقى اللي هيطلع ما عندوش هواية بسؤال، واللي هيطلع بيفكر في الشغل وهو في البيت، ده هنقول you are unable to relax consequently، يبقى انت عندك achievement motivation. فبيجي البعض احيانا يقول طيب ما هو مش شرط يعني انه ما عندوش هواية، يمكن ما اكتشفش هوايته بالقدر الكافي، ما فيش فرصة يمارس الهواية في بعض البلاد، في بعض الاماكن ما عندوش فاسيلتيز لده او تولز وادوات ووقت. thinks of work even at home مش هي المؤشر قوي يعني ان هو able to relax من عدم. خلاص غيرهم. ايه ده وانا ممكن اغيرهم؟ لا، ده انت ممكن تعملها اصلا، ما احنا متفقين. اذا كان الفاريبل ده انت اللي معرفه في الانفايرمنت بتاعتك فانت هتبنيها بالكامل. طب ممكن ما ابنيهاش والاقيها في الليترشر؟ ايوه، لو حد سبقك وعمل اوبريشناليزيشن لفاريبل انتنجبل خاص وقريب الشبه بالانفايرمنت بتاعتك استخدمه. طب استخدمه ازاي؟ بالكامل. طيب يعني كل مكوناته، ايوه، الديفينيشن والكاركترستكس اللي هي الدايمنشنز والاليمنتس اللي هي الاوبزرفبل بيهيفير. طيب لو انا ما قدرتش يعني الاقي اوبريشناليزيشن كامل، انتجها انا؟ ايوه انتجها انت بالخطوات. ايه الخطوات اللي اتفقنا عليها؟ تبدا بالبري سبيسيفايد سيت اوف رول اللي هي الديفينيشن، وبعدين تحول الديفينيشن ده اهو الشكل هجيبه تاني، تحول الديفينيشن ده الى دايمنشن، والدايمنشن او كل دايمنشن منهم تحوله الى element. طيب لما اعمل كده، هل كده انا خلصت اوبريشناليزيشن؟ الحقيقه انت خلصت اوبريشناليزيشن، لان انت فعليا محتاج تنهي الاوبريشناليزيشن دايما ب فاريبل اتقاس من عباره عن ايه؟ عباره عن اسئله. يعني الفاريبل عندي كاوبريشنال ديفينيشن انتهى الى اسئله. طيب الاسئله دي انا اللي هستخرجها برضو؟ ايوه، ما انت زي ما تاني انتهيت بالفاريبل لحاله ان هو ديفينيشن زي ما احنا شايفين، والديفينيشن ده مثلا تحول الى دايمنشنز، والدايمنشنز اتحولت الى observable behavior. البيهيفير الواحد او الاليمنت الواحد محتاجين نضيف له سؤال. ولذلك مثلا لو رجعنا برضو للمثال اللي عندنا ده، المثال اللي عندنا ده بينتهي فعليا الى عدد من الاليمنتس تصل الى كام؟ تعالوا نعدهم مع بعض يعني، ونسأل بعض سؤال. هل يا ترى احنا هنعمل سؤال بعدد ايه؟ بعدد الدايمنشنز ولا بعدد الاليمنتس ولا بايه؟ هنا احنا هنعمل سؤال لكل element. فبالتالي لو عديناهم كده هيبقى عندنا 11 element. ال 11 element دول حد الادنى سؤال. انا ممكن اسال سؤال واقول عندك هوايه ولا لا؟ لو قال ايوه يبقى كده he is able to relax. طب لو قال لا يبقى he is unable to relax.
طب هندي كل واحدة من دول ويت قد ايه؟ ده هيجي في الجزء الحلقة اللي جاية على طول، اللي هي اسمها measurement او measuring scales، اللي هتدينا ادوات تلحق بكل سؤال، لان احنا كده عندنا 11 سؤال. طب هل يا ترى الادوات دي هتساعدني في الكوانتيفيكيشن والويت لكل مكون من دول؟ ايوه. طب هل يا ترى الادوات دي ممكن تديني وزن نسبي لكل واحده من الدايمنشنز، وبالتالي اقول ده عنده achievement motivation بس مشكلته في unable to relax، والتاني عنده achievement motivation بس مشكلته في seeking feedback؟ ايوه، ممكن تقول ده هنقيسه مع بعض بالسكيل. طيب هل هم 11 سؤال فقط؟ والله ممكن تسأل على الهوبيز، عندك هواية ولا لا؟ ايه الهواية؟ وتسأل على الفريكونسي عشان تطمن انها تمارس. طيب كده بقت 3 اسئلة. بس بتحاول تقول خلي سؤال او اتنين، لان انت هنا انتهيت ل 11 سؤال على الاقل، ممكن يبقوا 22 او 33، وكل دول اسئلة فاريبل واحد، اللي هو فاريبل الاوبرشنالايزد فاريبل، اللي هو مودريتنج او ميديتنج. وبالتالي بنقول لك بلاش تكتر الاسئلة، ممكن تطبق مبدأ البارسيموني، انما خلي بالك ان هيبقى عندك فاريبلز اخرى، اللي هم الاندبندنت فاريبلز اللي جايين من الموديل، وكل واحد له 4 او 5 او 10 اسئله. فبالتالي الاوبريشناليزيشن ويت كبير، لو ما عملتهاش كويس هتدي لك اماونت اوف ايرور عاليه قوي، لان ممكن تقترب الاسئله بتاعتها من ربع او تلت او يكاد يكون نص الاسئله او الداتا عمليا بتاعتك. طيب لو عملتها كويس، لا، هتدي لك كواليتي عاليه قوي، وتعلي الكونفيدنس ليفل، وتقلل الايرور، وتحسن الكرومباخ الفا اللي هي بتقيس الريلابيليتي او الكواليتي اوف يور داتا كولكتد. طيب هنا في سؤال مهم، هل لازم اعمل اوبريشناليزيشن؟ لا، مش لازم. لو عندك فاريبل انتنجبل والفاريبل ده مالوش سبورت من الليترشر باوبريشناليزد ميجر، هتضطر انت تعمل الاوبريشناليزيشن. فبليز تيك كير، اوبريشناليزيشن كونسبت مهم قوي، حاولنا النهارده نقوله في حلقه واحده متماسك متكامل. لو في طبعا اسئله واستفسارات اهلا بحضراتكم. الحلقه اللي جايه هتكون عن الميجرمنت سكيلز، اللي هي الجزء الملحق بالسؤال علشان نقدر نقيس الفاريبل. شكرا جزيلا لحضراتكم.